والله لا دكتور، انا ناويتهم. ما كان غير ساره، ما كاش يلبسوها طاكسي روح. كاينه واحدة اسمها تيراب، هذه تعرفوها؟ تيراب ساره فاطمه، هذه راهي amie معايا بصح ما نعرفهاش وين حالها. تيراب فاطمه. الو، ça va؟ الحمد لله، وانتي؟ ربي يخليك عمري، ميرسي، ربي يحفظك. ولا لا غاية، الحمد لله. يسلمك حبيبة، ربي يخليك اختي، صحة الله يخليك. وين هادي؟ وين؟ روحي عند سوسو، عندها une place vide على 14 و 14 14 هي لا. هادي غادي نعيط لها سي زهرة، سموها الطراب تيراب سارة فاطمة، تيراب صراح فاطمة. الو، oui، سلام اختي، ça va؟ الحمد لله. اختي، بغيت نسقسيك على les ongles، est-ce que عندك البلاصة في الليل؟ هايساش مور فطور. هذه قالت لي 300 mille. انا درتهم لي وجاو يهبلوا. بصحتك عمري، بصحتك. هذه في الرادار قالت لي 300 mille هذه. اختي اني بغيت عجال، دوك نشوف مع الزهرة فين. 300 هذيك هي، لا هذيك هي 300، كاع راهم يديرهم 300، كاع راهم 300، كاع الناس راهم يديرو فيهم 300. في عرس سارة بغات تخدم عند سارة في دارها، بغيت نعيط لها بصح ما عنديش numéro تاعها، بغيت نسقسيها. ماذا بيا نروح عند سارة هنا. 300 هذيك هي، كاع راهم يديرهم 300 كاع. الاخرى راهي دارتهم comme promotion. سميها لي الزهرة تاع الميشلير. الزهرة ما راش عندها البلاص، والله لا هضرت معاها، ماهيش حاله في الميشلير، راهي حاله في 600، ما راش عندها البلاص. دوك نعاود نسي زهري معاها، والله لا عيطت لها زهره بيوتي بصح ما راش عندها البلاص. والزهرة الو سلام، كي راكي دايرة اختي؟ ça va؟ والله لا غاية، الحمد لله. الزهرة مور فطور ما عندكش البلاص للطفال les ongles؟ قولي والله.